السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اليوم الأخوات غادي نشارك معكم الغدا ديالي. عندي هنايا اللحم اللي مشرمل، وعندي هنايا الصدر ديال الدجاج حتى هو مشرمل، عملت له الشرموله ديالو بالبصيله والشرموله. غادي نعمل هنا القطبان د اللحم والقطبان د الصدر ديال الدجاج. وعندي هنايا الاخوات، عندي هنايا الخضرة غادي نفورها حتى هي. عندي هنايا اللوبيا الخضراء، وعندي الجعده والقرع والبطاطا، غادي نفورهم في الكسكاس، غادي نرافقهم مع ديك الشويه اللي غنعمل. صافي الاخوات، من بعد ما دخلت اللحم في القطبان، هذه هي الاخوات، هذه ديك الخضرة اللي فورتها، عملت كل واحد بطبسيلو، وعملت شلاضه بصله ومطيشه، وعندي هنا الزيتون والبرنجال مرقد او مخلع. صافي الاخوات، بقى لي دابا غير غنشوي ديك القطبان. و الاخوات صافي المجمر راه شعال، وبديت كنشوي في القطبان هنايا، كنشوي القطبان. وديك الخضرة الاخوات اللي وريت لكم، هذيك اللي كنت فورت هي اللي صوتيتها بالثومه وشوية بالثومه والزيت الزيتون. صافي الاخوات، كان هذا هو الغدا ديالنا. اللهم اديمها نعمه واحفظها من الزوال. غادي نتغدى الاخوات ونرجع معكم باذن الله. هنا شوينا ديك اللحم، وهنا القطبان د صدر الدجاج كيتشوه حتى هما. صافي الاخوات، من بعد ما تغدينا بقى لي تما ديك الفحم، قلت علاش لا نعمل نستغل ديك ما حدو المجمر باقي شاعل. شويت هاد كانت عندي الفلفله، شويت الفلفله، وعندي هنايا برنجال وحتى الفلفله الحمراء، شويتهم كاملين، غادي نشويهم ونقيهم. صافي الاخوات، دابا كنعمل ديك الفلفله الحمراء حتى هي باش تشوى، ومن بعد غنشوي حتى ديك البرنجال. صافي كنستمر عليهم الاخوات حتى كنشوي هاد الخضرة كاملة اللي عندي هنايا. هانتوما كيف كتشوفوا راه شويت كلشي. عندي هنايا الفلفله مشوية، وعندي برنجال حتى هو مشوي، الفلفله الحمراء وهذه الخضراء، وهنايا عندي برنجال مشوي. راه كيجي برنجال مشوي الاخوات واحد الدا فيه ماشي هو طايب، كيجي واحد المذاق ديالو مزيون. صافي الاخوات، دابا غادي نمشي نعجن واحد شوية، غنعمل واحد الشهده. عندي هنايا ها هي عجنتها في العجانه، عندي هنايا العجينة راه عجنتها، عملت هنا الشهده بنكهه البرتقال، عجنتها عملت فيها شوية العصير ديال البرتقال، وعملت هنايا وقشر ديال التشين محكوك. غادي نخليها تخمر ونرجع معكم. صافي الاخوات، كانت جات العشية والعيال جاهم الجوع، وعطيت لهم النهار طويل كما كتعرفوا، عطيتهم هنا العصير، وعندي هنا لي كيش عامر غادي يعملوا به ميريندا، حيت دابا كيكون النهار طويل الانسان كيجيه الجوع، كيكون الوجبات كيجيه كيبغي يعمل ميريندا ويعمل العشاء، كيجيه الجوع، ماشي بحال نهار قصير دغيا كتجي العشية. صافي الاخوات، غادي نعطيهم يعملوا الميريندا بهذا العصير اللي عندي هنا، العصير ديال التشين ولي كيش حلو عمرته، وغادي نرجع باش نطيب ديك الشهده غتكون من الخمرات. صافي الاخوات، دابا عندي هنايا الشهده، من بعد ما شكلتها عملت الشهده كبيرة، بعد ما شكلتها في الصينية ديال الفران عملتها دابا طيب، بقى غير وجهها يتحمر. وعندي هنايا في واحد الجهة الحريره، هذا الشيء عملته على حساب العشاء، عملت الحريره والشهده. الشهده الاخوات رائعة، كتجي بنكهه البرتقال بنكهه التشين، كتجي مزيونه. صافي الاخوات، ها الشهده من بعد ما طابت دهنتها بشوية العسل ورشيت عليها شوية الكوك. صافي كيف كتشوفوا كتجي رائعة وكتجي بنينه. وهنايا الحريره ديالي كما كتشوفوا راه طايبه دورتها. هذا هو عشانا. اللهم اديمها نعمه واحفظها من الزوال.